السنة يعني سماء، والشيعة يعني شمس، ولما يضل عن سوا شقد حلو يصير الطقس. السنة يعني سما والشيعة يعني شمس، ولما يضل عن سوا شقد حلو يصير الطقس. فتش بطون الكتب شوف ايش تقول لك امس. اهلي ونعم من هلي بيهم الدين التقى، اسلامهم مدرسة تدرس صفو نفس سنة وشيعة، اذا صفين بالمدرسة يقدم النفس الدرس. رادوا لهذا البلد يغرق ببحر الفتن، ما دروا عنده شعب متعلم على الغطس يقتلنا صح العدو، بس المشاعر تظل ما تموت رغم الرمي جي انها ما تلمس. طلقة واحدة فقط ينقتل كل الجسم، بس عجز علم القتل يقتل احساس اللي يحس. احنا شعب عيد عيد عيد. رادوا لهذا البلد يغرق ببحر الفتن، ما دروا عنده شعب متعلم على الغطس يقتلنا صح العدو، بس المشاعر تظل ما تموت رغم الرمي جي انها ما تلمس. بطلقة واحدة فقط ينقتل كل الجسم، بس عجز علم القتل يقتل احساس اللي يحس. احنا شعب يختلف عن كل شعوب البشر، الله الله. ما تفرقنا الفتن ولا يقللنا الكتل، تعدادنا ما يقل وش ما قتل ينترس. احنا شعب يختلف عن كل شعوب البشر، خلونا في معتقل ما دروا هذا الشعب حرية عند الحبس. الله. احنا شعب يختلف عن كل شعوب البشر، ما تفرقنا الفتن ولا يقللنا الكتل، تعدادنا ما يقل وش ما قتل ينترس ينترس. احنا شعب يختلف عن كل شعوب البشر، خلونا في معتقل ما دروا مسودن هالشعب حرية عند الحبس. الله الله الله. وبكل المحافل تظل انت النبي خطاب، خط رسمته اذن خطك اذن خط اب خط اب البيتك اجى النبي يا ابو حفص خطاب، راد يناسبك ايد ابنتك طالب، والله لو ما عمر ويا ابن ابو طالب، والله لو ما علي ويا ابن ابو الخطاب، كان فرغت المدرسه وما ظل ولا طالب.